ورجعنا لكم تاني مع كورس النجار الصغير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض اول نموذج خشبي هيساعدنا في تقطيع الخشب. النموذج ده اسمه كلب النجار. لا مش ده ولا ده، ايوه هو ده. عشان نيجي نعمل كلب النجار الادوات اللي هنستخدمها: صنفرة، مربع كامل، شاكوش، مكدات، مسامير، المنشار، طبعا الكمامة عشان السيفتي، كماشة، البنزة، وطبعا اول حاجة خالص المتر والقلم الرصاص. اذا جينا نشوف مثلا مقاس الخشبة اللي عندنا هنلاقيها 30 سنتي، التانية مثلا 27 سنتي، مش هتفرق، بس اهم حاجة تكون هي مقطوعة زاوية 90 درجة. قطعة الخشب اللي هي تبقى الأرضية بتاعتنا أي حاجة تلاقيها عند أي نجار حواليك، ده اسمه كونتر 12 مللي. ال 12 مللي ده بيبقى عبارة عن طبقات فوق بعضيه. طبعا انت لو جيت قستها هتلاقيها تقريبا 11 مللي، بس هو بيتقال عليه في السوق 12 مللي عشان طبعا الخشب ده لما بيتكبس ولما في رطوبة بتنفخه والكلام من ده، المهم ان هو ايه 12 مللي ده المتعارف عليه. هنيجي دلوقتي هنثبت خشبة من فوق كده، هنشوف الاول القياس بتاعها قد ايه، تقريبا 4 سنتي. يبقى احنا ممكن ناخد مسامير 3 سنتي، وممكن تاخد 4 سنتي لو انت هتتني المسمار من ورا. طب تعالى نجرب 4 سنتي. ايه بقى من الاول؟ هنشوف الاول الخشبتين دول على قد ايه. هنشوف الاول سمك الخشبتين مع بعض قد ايه، تقريبا 4 سنتي. احنا ممكن ناخد المسامير ال4 سنتي. زي ما انت شايف مسمار اهو طوله 4 سنتي. تمام. حاول ان الخشبة الاتنين يكونوا على نفس المستوى. بسم الله. دلوقتي احنا ادانا 4 سنتي، الخشبة ماسكة تحت، ممكن تطلعها كده بالمكدة خبطة بسيطة، هتلاقي المكدة دخلت تحت الخشبة، ساعتها تقدر ترفعها كده. المسامير طلعت الناحية التانية، فاحنا ممكن عشان المسامير دي تقدر تعوجها، هتعوجها يمين او تعوجها شمال اللي انت عايزه. طبعا لو انت خبطتها كده الناحية التانية مش هتتنى لانها هتطلع من الناحية التانية. بص كده. تمام. نيجي بقى من الناحية التانية، هنحط دي في جنب الترابيزة هنا بحيث انها تزقها كده. نجيب الخشبة التانية، نجيب المسامير، نظبط كده اتنين مع بعض، زي ما احنا شايفين خشبة من فوق، خشبة الناحية التانية، بحيث ان انت لما تيجي تحط دي هنا في الترابيزة من تحت كده، دي هتصد في الخشبة في المكتب او في البنش بتاعك انت بتشتغل عليه. ودلوقتي هنعمل مع بعض ستاند الموبايل او حامل الموبايل. افضل حاجه لحامل الموبايل ان احنا ما نستخدمش الخشب الابيض، ممكن نستخدم الخشب الزان. خشب الزان طبعا منه سماكه مختلفه. هنيجي نشوف ده مثلا هنلاقيه 3 سنتي كده، 3 سنتي. ده مثلا هنلاقيه 2 سنتي. تمام.
احنا ممكن ناخد مثلا 3 سنتي ونجربه. ناخد حته صغيره منه، مثلا نقول 8 سنتي. 8 سنتي 8 سنتي، وهنعلم كده. تمام. والتانية 8 و8 هيبقوا 16، هنعلمهم. دي أول قطعة ودي تاني قطعة، قطعتين دول بس. هنجيب الزاوية بتاعتنا أو المربع الكامل، تمام، ونحطه على كلب النجار عشان ننشر. بس يا ريت قبل ما ننشر كله اتبع اسلوب السلامة. البس الكمامة علشان مناخيرك ما يخشش فيها برادة خشب. الاول صغير وبعد كده نروح نيجي. لفوق ممكن نعلم فوق كده عادي، مش لازم تستخدم الزاوية. بعد كده نجيب المكدة الرفيعة. المكدة تخينة، التخينة دي ممكن تكون أعرض من الجزء بتاعنا، نجيب الرفيعة أحسن. السن ده غير السن ده، السن المعكوف نجيبه هنا. بعد كده بنفصل الحتة دي باستخدام المكدة الرفيعة. لما تيجي تدوق عليها استخدم المشولة، الشاكوش لا، المشولة خد كده هيظهر لك كده. تعملها الناحية التانية. تمام. سكة الصنفرة عشان ما تجرحش التليفون. تعمل التانية، تقيس عليها الأولانية كده وتعلم. وتقصها. عشان ننعمها أكتر ممكن تستخدم مبرد حدادي مربع كده. أتمنى تكون الحلقة عجبتكم واستفدتم من النماذج الخشبية اللي عملناها، كلب النجار والمسند بتاع التليفون أو الستاند بتاع الموبايل. وأتمنى إن كل واحد برضو يجرب إن هو يعمل الستاند الموبايل في بيته، بحيث إن هو ممكن بعد كده يا إما يعني يحط بقى فيه ابتكاره. ممكن تكتب عليه اسمك، ممكن تكتب عليه اسمك بالمكدة أو بالمفك بالدق، ممكن تكتب عليه اسمك بالقلم البيرمننت، ممكن ان انت تلونه اللون اللي انت تحبه، ممكن تدهنه ورنيش بس او فلوت بس، وممكن كمان تستخدمه كهدية ظريفة تهدي بيها اي حد من صحابك. اتمنى اللي يعمل اي نموذج ان هو يحطه تحت في التعليقات ويورينا مهارته بقى كنجار صغير. وان شاء الله الى لقاء قادم في حلقة جديدة من النجار الصغير. السلام عليكم.